سويتها، ايش بتقعد تعلمني؟ خلاص ظبطتها يا كوكو، بعطيك. بس الله. شوف القمر هذا، شوفه، شوف الحلو هذا، ما شاء الله تبارك الله. تبغى تاكل؟ ها؟ تبغى تاكل؟ ها؟ ما شاء الله تبارك الله. ها يا ورع، ايش تبغى؟ ايش تبغى يا ورع؟ صباح الخير، الله يسعد صباحكم جميعا. كيفكم؟ ان شاء الله طيبين. يا الله ما اجمل ال weekend، كذا راحة، كذا تنام وتصحى بس. اسمع اسمع انت الورع، ايش قلت انا؟ ايش قلت؟ ايه نسيت وجلسة مع كوكو. أكثر سؤال جاني خلال اليومين هذه، كم سعر فرخ المكاوي يا سعيد؟ سعره يا جماعة الخير في حدود 8000. ايش فيك؟ طيب والسؤال الثاني اللي جاني عشان أجاوبكم كلكم كذا يعني يكون أنا، كم عمره؟ عمره شهر و10 أيام تقريبا. ليه يعني؟ ليش؟ ايش سويت انا؟ طبعا جايع. صراحة انا اكلته الساعة 4 والحين 10:30. شوفوا جايع. شوفوا شحيبر كيف وقامط منه. شوف شو بدأ يجعر. عادي عادي، وش تخاف منه؟ ايش؟ تدري ذا انا بيجي اكبر منك مرتين. تعال يا خبل، تعال تعال يا لصقة جونسون. لا يرحم امك اللي نظرتي نظرتي نظرتي. والله يا جماعة الخير يمكن استغفر الله العظيم قد غيرت 3 نظارات، والله كلها من الببغاوات يكسرونها علي. تعال تعال، المشكلة شخصياتهم مختلفة والله. هذا عنده حب يحب يكسر، يحب يعضعض، يحب. حشرت كوكو. حبه حبه. انا ابغاك تحب شحيبر، حبه حبه. خلاص يا اخي. هلا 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 باجمل ببغاء صغير. يا ولد ايش رايك ناكلك؟ ها؟ بس الله، تعال تعال. يلا الصلاة يا كوكو، تراك من زمان ما صليت. ايش تبغى انت؟ ما حتكلمك. قلنا كوكو ما قلنا سمسم. يلا روح روح. واسقط انت، واسقط. خلك منا يا كوكو، اقول لك انت ما صليت. يلا الصلاة. صلي يا ورع. يرحمك الله يا كوكو، ها بلا تصريف، يلا صل. يا اخوي ما في ترويش في الليل عندي. انت الورع، اقول لك ما في ترويش في الليل عندي، ما عندي، ما اروشك في الليل. ترويش عندي الظهر بس. قل هو الله احد، قل الصمد. الله يجزاك خير. بس انت تراك يعني قريت سورة الاخلاص بس يا كوكو. ابغاك تصلي الصلاة. الله اكبر، يلا صل. شو حلوين الصيصان، شو حلوين الصيصان. لا كذا واضحة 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 قلة الدين يا قليل الدين. أقول لك صل وتغني الصيصان، تغني الصيصان. وين رايح أنت؟ وين رايح؟ وين رايح؟ إيش اللي تعال تعال أنت؟ وين رايح؟ من أجمل المسلسلات اللي قد شفتها، لا يفوتكم المسلسل ذا، جميل جميل جميل. خلاص يلا، هاي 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 هاي، انت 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 يا الصغير، سمسم ورع. يلا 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 يلا، ابغى اشوف لي فيلم. يلا يلا على قفصك. ايش دخلك انت؟ ما حتكلمك انت، بتجلس معي، تجلس معي انت تشوف معي فيلم. انت هذا اتكلم عن هذا. تصرف يا كوكو، تصرف.